Hi queens، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اليوم فيديو عن ماب توكا بوكا، وحعرفكم على اساميهم. هذا الاخو وهاي البنت، هذا الاخو طبعا الكبير، اكبر واحد بيهم، والبنية الوسطانية والبنت الصغيرة. okay، هذه اسمها ملاك، وهذه اسمها نارو، اسمها زينب، اسمه الابو عمر، هذا اسمه علاء. okay، علاء علاء علاء. وهذه الام على فكرة. ويلا نبلش. يما حطلع بالبلكونة، يلا عاد روح، بس دير بالك على نفسك. شاتشتين يما صرت تحكين كل شي وياكم. دائما البنت الوسطانية تكون ما حد يهتم لكلامها. هاي شبيك يما ويا البنية؟ انت ما عليك، انت ما عليك، فهمت لو لا؟ خطية والله، ما بيت ويا اختي حبيبتي، يعني ما اعرف، بس هي يعني خبيثة شوية. حاش بقى، هاي مصدقة، خاصة انهم يكرهونها. روحي صحيها، روحي خلي نوكلها فد شي. اذا شنو نوكلها؟ قوزي؟ اي خلي تاكل، بنية ما مترايقة. خوش، تعالي ملاك. يا راح يصيرون يهتمولي. روحي زقنا بشوية. ها شبيك ماما؟ شبيك يعني حبيبتي؟ روحي اكلي، ماما تقولك. شبيك تتحبها دائما؟ شبيكم وياي دائما؟ حتى ما تسوولي اكل، لازم اروح اكل من الثلاجة، حتى اصلا ما بيها. يعني شو اسوي؟ شو اكل مثلا؟ بصلاية؟ لا والله صدق شاكل، حاكل لي راح انزل هذا الصمون وحاكله. يلا ادري ما اشبع، بس شو اسوي؟ خل اخذ وحدة. يلا خل اجيب قلاص واريد اشرب عصير، بس بدون ما حد يدري، ماما تقبل اشرب اني عصير. يا الله بلكي ما حد يدري، بس اخوي يقبل لانه انا يعني يا وين راح القلاص؟ كان انكسر، ماما كتلتني. يلا دعت امك، حط دعت خالتك. شبي القلاص اصلا ما يحط؟ شنو هذا؟ خليت ابو الفراولة، بعد ما اريد، خلاص ما اريد. عايزة قام يومك احسن وتقتلني. خلي اروح امسح بسرعة بسرعة. استد استد، بعد فتح هذا ثاني. بسرعة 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 بسرعة. ايش سويتي ماما؟ ايش سويتي ملاك؟ ماما ما سويت شي اني. ماما ما سويت شي. ليش تكذبين؟ انا قلت لك هسه اعاقبك. لا لا لا، روحي بالغرفة يوم كامل ماكو اكل بعد. انا ايش سويت؟ مجرد شربت ماي. يا ربي دائما اني هيك اهلي يعاملوني. خل شوي ابدل وارتاح. خليت هدومي بهذه العلاقة. دائما اني هيك حياتي حقا. زبي شنو ذنبي؟ دائما هيك اهلي يعاملوني وما حد يحبني. خل اقوم اشوف اختي شبيها. يعني اكيد شبيح مثلا. يما شبيك؟ وين تريد تروح؟ شوي بالغرفة اقدر ارتاح ونعسان. بابا اقدر اروح على اختي. okay يلا حبيبي روح. نعسان ابنك عوفي. دق دق دق. ليش دق الباب؟ فوت بسرعة، ماكو حد اصلا. ايش بيها ماما؟ تفضل. خل امسح دموعي، خل امسح دموعي، خل امسح دموعي. ما بقى من دموعي صح؟ ها شو تريد؟ شبي صوتك؟ تبجين صح؟ لا انا ما دا ابكي. لا عاد شبيك؟ يعني صوتك مو على بعضك ابدا ابدا ابدا. بعدين انت تشوف لي انا الاخت الوسطى ما حد يحترمني ولا حد يحبني، على اساس اني اللي يحترموني ويحبوني. ها شبيك بابا؟ هي بس الاخت الصغيرة محبوبة، يعني ما حد يحبني، معبرين اصلا بالبيت. كان هذا تشيري بلوسي، حتى تشيري بلوسي هم يحبونه ويدللونه. ايه انت مكيف. ايه. اي بعدين يعني والله ما يصير هيك، يعني ليش دائما يفرقون؟ يلا معلش معلش حياتي حبيبتي اختي، مسحي دموعك ولا تظلين تبكين. ملاك شعرك يتساقط، خليه يتساقط ما يهمني. على النوم، يلا على النوم على النوم على النوم، بسرعة ناموا ناموا ناموا، ما اريد كلمة. حاولي تمسكين بأعصابك. يلا تعالي خلينا نروح ننام. خوش حبيبتي روحي فوق شوية. okay حنام انا، حنام يم بابا. okay يلا نامت يم بابا، خلينا ننام هنا، انا هذا مكاني. يلا اقول لك نسينا شي. شنو؟ تعال تعال هنا نحكي، تعال هنا اخاف اهلي يقعدون. لا تنسون ال like وال share والاشتراك. bye. اكفو يعني اريد اقول لكم شغلة، تردون جزء ثاني؟ اي صح تردون جزء ثاني. طبعا بابا نايمين بس لا يشوفونه. ايش تسوون؟ ماما تسوي مقدمة، تعالي سوي ويانا. okay اي لا تنسون ال like وال share والاشتراك. bye bye. احبكم طنشوا وايد طنشوا وايد ابتم. bye bye.